وصغيرة كانوا يقولوا لي إنه أكيد رح أعمل شيء خاصه architecture, interior design لأنه أنا بحب أرسم وغير الديكوريشنز. بس أنا كنت كتير حب الناس، كنت حب أسمع عن مشاكلهم، كنت حب أعرف مشاكلهم من وين جاية، قررت أعمل سايكولوجي. أنا بسيكوثيرابيوت أناليتيك. أنا مثلاً اللي عملتها it took me around 4 years تأعملها. في ساعات معينة بيتفاوتوا بين 100 ساعة رقابة ل 300 ساعة تدريب قبل ما واحد يقدر يفتح عيادته الخاصة ليقدر يشتغل. الجلسة بتبلش بس يوصل الثيرابيزان، أنا اللي بفتح الباب بشغلي، ما لازم يكون عندي ولا سكرتري ولا حدا، لازم يكون كله برايفت. أول جلسة بسأل على طول ثيرابيزان شو الديماند، لأنه كل إنسان بيجي أكيد عنده طلب، في شيء مضايقه، في شيء جاي يعمله. أنا شغلي بطلب إني أسمع كل شيء بيقوله الثيرابيزان، والأهم أسمع اللي ما بيقوله الثيرابيزان، وأقدر أوصل على محل يسمعه هو وهو يقدر يفهم الأشياء اللي ما عم بيقولها تيقدر يحسن نوعية حياته وياخذ القرارات اللي بتناسبه لإله مش اللي بتناسبني لإلي. تنقدر نكون سايكولوجيست أول شيء لازم نعمل 4 سنين سايكولوجي، نعملهم بقلب جامعة، ونحن وعم نعمل هيدا الاختصاص بننقي إذا بدنا شيء سكولير ولا شيء كلينيك. السكولير يعني بيتجهوا بيصيروا بسيكولوج بقلب مدارس، والكلينيك بيتجهوا كومبورتمنتال، وحدة أناليتيك، وحدة سيستميك. أنا بسيكوثيرابيوت أناليتيك، هي كل شيء خاصه بالطفولة، بنرجع أكثر بنشوف شو صار معهم بالبيت هن وصغار، بنوصل الأشياء بنعمل أناليز لأشياء قديمة. الكومبورتمنتال هي بتشتغل على السلوك وطريقة التصرف أكثر، والسيستميك هي اللي بيشتغلوا مع كل أفراد العائلة، بيكونوا موجودين كلهم مجموعين بقلب نفس السيشن. كثير حلو وقتها الثيرابيزان هو بيكون عن جد اشتغل على حاله وعمل ايفولوشن، صار هو بالمحل اللي هو بده اياه، وقتها بيجي بيقول انه هو صار مرتاح، نوعية حياته احسن. سر النجاح بعتقد واحسن شيء قد هو الثيرابيوت بيشتغل على حاله، لانه كل ما بنشتغل على حالنا كل ما نحن بنوتراليتي اكثر، كل ما التوليرانس بتزيد كثير، كل ما بنصير نسمع احسن الاشياء اللي بتنقال والاشياء اللي ما بتنقال. إذا بتحبوا تقروا تحللوا، عندكم حشرية المعرفة والتعمق أكثر بالحياة، psychology is your major. أنا if I would go back برجع بعيد exactly نفس الشيء. هيدا الشيء ساعدني كتير بحياتي. أنا برات الكلينيك ماني ثيرابيست، إنسانة كتير عادية، بس عندي a better understanding, adaptation و tolerance مع كل شيء in my surroundings.